الكارثة اللي دارها لنا تريسيتي في الدار، تحرق لنا كلش بال télévision، ال frigidaire، وكملوها بال micro-ondes. Eh ben j'ai décidé باش نديكم معايا ونروح نجيبوا électroménager جدد. كنت وخدنا في قدام من حاجه، والله يا البنات غير راحت لنا قدام من حاجه. طريقي كان directement عند سامسونج. هذا راهو المورد الرئيسي اللي يجيب لكم directement من la maison، يعني من الشركة للمستهلك directement. عنده هاد la machine à laver غير ب2 ملايين بركه، فيها 12 كيلو، تهز لكم تغسل وتشيح au même temps. عندكم les télévisions يبداو من 2 ملايين و150، هذا 32 pouces. عندكم ال TCL 4 ملايين و400. نروحوا ل les micro-ondes اللي يبداو من مليون ونص، يعني 15 150 الف. شوفوا كيفاه زيهم من الداخل. وتاني عندهم تاع 3 ملايين و200، يعني انت واش كاين في جيبك. les prix تاعهم راني قلت لكم تقريبا بسومه le gros. Disponibles aussi les plaques chauffantes. عشق الامهات اللي هو ال four راهو disponible عنده، les prix تاعهم vraiment raisonnables. نرجعوا les plaques chauffantes، عندهم les fumées يهزوا خمسة كانونات، وكاين تاع ربعه، وكاين تانا la haute هذيك اللي يحطوها فوق منها. وال prix رايحة تشري بواش كاين في جيبك انت، كاين من 2 و200 للخمسه. Même les télévisions عندكم الغالي خلا، عندكم ال prix تاعو طايح كيما شفتوا، كاين 22، كاين 12 مليون، كاين 13، كاين 2 ملايين، كاين تاع 4. نرجعوا les machines à laver، toujours نبقاو في سامسونج، راهي 5 ملايين و400 في عوض 6 ملايين و400. عندكم تاع 6 ملايين و900 8 كيلو، عندكم تاع 6 ملايين و600 8 كيلو، كاين تاع 8 ملايين و200 9 كيلو. ها option كتكونوا نسيتوا حاجة راح تدخلوها من الفتحة هذيك اللي شفتوها. اللي عندهم ميزانيتهم قليله كاينه تاع 5 ملايين و400 وكاين تاع 7 ملايين و400. Les réfrigérateurs راهم disponibles من 10 ملايين ونص وطلع، عندكم تاع 13 و300، soit في l'inox soit في la matière الاخرى هذيك noire اللي قاعدين نشوفوا فيها. المهم les prix تاعهم كيما قاعدين تشوفوا على عينيكم vraiment raisonnables، وهام كيفاه مفتوحين، يعني رايحين يخدموا ب la vapeur مش ب la glace. Les télévisions عندهم 32 pouces، 43 pouces، 55، 50. Prix كيما قلت لكم من الشركة للمستهلك، يعني تقريبا بسومه le gros. Les climatiseurs aussi راهم disponibles كيما تشوفوا من 6 ملايين و300، 6 ملايين، كاين aussi 7 ملايين في السامسونج وال TCL. ويقدروا aussi يجيبوا لكم sur commande، يعني تفرسيو على الحاجة اللي راكم حابين تجيبوها من la maison ويجيبوها. La localisation تاع سامسونج، شفتوني الدخلة الاولى تاع كيابي هادي، نكملوا معاها tout droit كيما قاعدين تشوفوا حتى نفوتوا البومبا تاع l'essence هادي جيت Champ de Mars، وزيدوا نكملوا نلقاو les quincailleries، ومن بعد نلقاو سامسونج مع الطريق. درك نخليكم la page انستغرام تاعهم en capture d'écran.